قوية، عنده أسنان صغيرة بس حادة حادة وايد حادة. طيب ما يعضك هو؟ لا الحمد لله ما يعضني، بس لحظة أباك تشوف ابتسامته، تشوف الابتسامة؟ ما شاء الله ما شاء الله حبيبي شوف إيده. تعرف إن الحيوان هذا إذا بيدافع عن نفسه، إذا كان يعني طبيعي يبي يدافع عن نفسه لأنه يبي يشرد، يقدر my battery is dying my battery يقدر يفصل بيله من جسمه عشان هو يركض ويظل يتحرك في الفسيء هذا اسمه مستر هابي. لو عندنا هذا في اليمن كان قتلوه والله. لا هذول وايد غاليين بعد، مو حيوانات رخيصة والله لو عندنا كان قتلوه. راس الحرم راس الحوش. بوريك واحد ثاني. ايوه والله عندنا الراجلين في الاقواس. هذا صاير وايد عصبي. يا الله هذا معك كيف تمسك. What is it called? Can you feel the light? هذا اسمه كرونك. يعني كان بيبي صغير. كان وايد صغير. لونه كذا دائما. ايه بس في الشمس احيانا موبايل لا اوكي بس في الشمس لونه يستوي شويه اغمق and زعلان. ليش زعلان؟ اوكي لحظه شو حبيبي ليش زعلان؟ اوكي خلونا يشوفونك يشوفون وجهك الجميل. قوي والله وجهك الجميل. اوكي شطور. يا سبحان الله كنا ديناصور صح؟ سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وملمسه وايد ناعم. هذا عندنا اظافره وايد طويله وايد طويله، بس ساعات انه يكبرون اكثر عن شيء وايد يكبرون. طيب عضته خبيثه عضته قويه؟ ولا مره عضني. عضته قويه بس؟ حبيبي هذا ما يعضني حبيبي، انا ربيته. خلي عضك الحين يا قلبي انت. لا مستحيل يعضني. انت ما بتعض ماما صح؟ يا وجه الله انا قد قتلت 1000 واحد من هذولا. دقيقة يا عفراء. نعم اقول لك انا ذابح من هذا 1000 واحد تقريبا في اليمن. انت ذابح 1000 واحد في اليمن؟ الظاهر واكثر. حرام. هات اعطوني اياهم انا. وهاي بنتي. يا وجه الله يا خافي الله. هاي بنتي اسمها جو كول. واتس هيز نيم؟ ذا روم از فيري كولد. وش هذه؟ افعاء. اسمها صوفيا. بروسبر. اسمها صوفيا، وصوفيا معاي من 8 سنين ونص. كانت صغيرة الحين صارت she's a big girl. انت حلوة. طيب شلتي الله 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 يا وجه الله. يا اخي انت قلبك قوي. قلبش قوي والله. أليفة هاي أليفة وايد أليفة، وينصحون الناس اللي يبون يعني يربون حياية يربون هالفصيلة كمبتدئ يعني. هذا حية؟ أول person. ها؟ هذا حية؟ يعني شو هذا؟ حية ولا أفعى؟ حنش ولا حية؟ هذا أنت؟ حية. الحية خطيرة. سنيك. شو بالعربي سنيك؟ بس خطيرة هذه خطيرة. لا ما فيها سم. سحبتوا السم منها يعني ولا ايش؟ هي ما فيها سم، هالفصيلة ما في سم. طيب حتى لو فيها أحبها لأنها بنتي، أنا ربيتها. وايد أحبها بموت من غيرها. يا وجه الله يا وجه الله يا وجه الله. يا جماعة طلعوا البث شاركوا البث طلعوا كي. أيوه الحين طلع كي. كم عندك في اللايف يا؟ 1.1k. كم بالإنج عربي؟ واحد يعني 1100. أنا وأنتي سواي. هذا حلو. Their bodies are very cold.
close the ACs and now call Gerald. I need lights today. بس اني مأجورة. والله انك مأجورة. براويك their bodies are ice cold. في واحد ثقيل ما اقدر اشيله بس لانه بروحي هذا. يا وجه الله. لحظة. شكل انه بيحول كوابيس اليوم. Can we carry the big yellow one? Put her back. والله شكل بيتحول كوابيس. بطلعها لحظة. وايد ثقيلة بس بعد تعرف كل هالحيوانات اللي عندي ناس كانوا شارينهم ما قدروا يعتنون فيهم يعطوني اياهم لان في الامارات انا معروفة في انقاذ الحيوان وانا ما اعرف اقول لا. الله يكرمك. احبهم. الله فاخذهم اعتنيت فيهم بعدين فكرت انه ليش ما اخلي الحيوانات هذيل النادرة عندي علشان اقدر اروح مدارس وحضانات واعلم الاطفال عن الحيوانات والعناية فيهم وهالاشياء فاستغليتها من هالناحية. Okay, you help me because it's heavy. You scared? No. ثقيلة. She's very cold. I think she should be up. She should be out. Okay. حبيبتي شوفي وياها دبدوبة صار عندها خدود. وش اسمها هذه؟ ها؟ ايش اسمها؟ اسمها بنانا. بنانا. يا نفس والله هذا ما عندي انا هذه قد ذراع ونص ما شاء الله. ما she's heavy. اوكي يعني ما شاء الله يعني يوميتني ما كانت هالحجم. لا خلاص she's heavy وايد ثقيلة ما اقدر. طيب يا عفراء. نعم. هذه وش تاكل؟ اوكي براويك. حرام. انا كنت اشتري فيران ولكن الحين صرت انا اربيهم علشان اتاكد انه ياكلون فيران ما فيهم امراض. ف يعني هذا غذاء مفضل يعني ما تاكل. نعم يعني غذاء المفضل.